مرحبا وكيف الحال؟ مكعبات مرق الدجاج الجاهزة من الأشياء الرائجة استخدامها في بيوتنا من أجل الطبخ. تستخدم سبة البيت وهي مبسوطة، بتحقق في ذاتها إنها عم تطبخ طبخة زاكية بطعم كويس بدون ما تضيع وقت كتير. بتبسط فيها زوجها وحماتها. بس المشكلة، هل هذه المكعبات فعلا سيئة؟ وإذا كانت سيئة هل هي كيتو أو مش كيتو؟ كل هذا رح نعرفه من خلال حلقتنا لليوم. جيبي مكعب الدجاج من الثلاجة أو من مطبخك وخلينا نحكي بتفاصيله من الألف إلى الياء. يا ترى قديش من عدد الناس اللي بيستخدموه من متابعين القناة؟ كل هذا وأكثر رح نحكيه اليوم وإنت عم تحضر توقيع صحي مع سمارة، وراجعين بعد الفاصل. مكعبات مرق الدجاج جاهزة موجودة في معظم البيوت حسب الاستبيان اللي عبيتوه احنا في القناة، وهذه القناة اللي بيحضروها ناس بيهتموا بصحتهم عادة. 50% من اللي بيحضروا القناة الحمد لله ما بيستخدموا مكعبات مرق الدجاج، بينما 50% الآخرين بينقسموا لقسمين. 16% بيستخدموه دائما وهدول عم بيأذوا صحتهم باستمرار، بينما 27% عمالهم بيستخدموه أحيانا. إن شاء الله قريبا بنشوفهم انضموا لل50% الآخرين. هذه المكعبات ممتازة من ناحية سهولة الاستخدام والطعم اللذيذ اللي بيضيفوه للنكهة، فما بدها غير شوية ملح، فلفل أسود، مي، حط المكعب بصير عندك طبخة على النار بتغلي. بس بدك شوية خضار وبتصير عندك أحلى طبخة على الغاز. جنب الرز بتصير أكلة مليانة بالنشويات قادرة على زيادة فرصة احتمالية إصابة الشخص بالسكري. بيحتوي هذا المرق أو هذا المكعبات بشكل أساسي على الصوديوم، وخصوصا ال MSG اللي تم اختراعه بال 1909. من ذلك الوقت بنباع على شكل ملح يطلق عليه بماركات مختلفة اسم الملح الصيني. حلقتنا اليوم حنحكي عن كل ما يتعلق في هاي المكعبات وعن الملح الصيني تحديدا. أكيد في بداية حلقتنا لليوم وقبل ما نبلش بالحلقة لا تنسى تعمل اشتراك في القناة، تبعث هذا المحتوى لأكبر عدد ممكن من الناس. أكيد اعمل لايك وجيب ورقة وقلم، خلينا نسجل كل التفاصيل. قبل ما نحكي عن إيش المكونات الموجودة في مرق الدجاج الجاهز، مكعب مرق الدجاج الجاهز، خلينا نحكي عن أسوأ مكون موجود فيه اللي هو ال MSG، أو هذا الملح اللي بنسميه مونوصوديوم جلوتاميت. الجلوتاميت هو مش إشي غريب عنا، هو عبارة عن حمض أميني موجود في عضلاتنا وعضلات الكائنات الحية اللي بناكلها، وأي إشي بنضيفه على الأكل بيعطي نكهة عن جد مميزة، زي البندورة، زي الفطر. أضف لذلك اللحوم، وكل ما زادت شواء وطبخ اللحوم تزداد هاي النكهة فبصير الطعام أكثر لذة. الصوديوم هو الموجود في الملح، فهو عبارة عن ملح الحمض الأميني جلوتاميك أسيد. هلا المونوصوديوم جلوتامينات هو الشكل المصنع للطبيعي الموجود في أجسامنا. جسمك فيه الحمض الأميني الجلوتاميك أسيد، بينما المصنع دي جلوتاميك أسيد. الفرق بين الطبيعي والمصنع هو نفس التركيب، لكن الأول مرآة عن الثاني. الأول موجود بأجسامنا والثاني مش موجود إلا بمصانعنا. لما أنت بتاكل الطعام وبتاخذ منها الحمض الأميني جلوتاميك أسيد، هذا الحمض الأميني موجود في جسمك تقريبا 2.5 كيلو جرام من وزنك، موجود بس عبارة عن هذا الحمض الأميني. لما بتاكله من خلال اللحوم اللي عم تاخذها بتاخذ وقت طويل لعملية امتصاصها، هضمها، ودخولها إلى الدورة الدموية، فتأثيره ما بيكون إلا إيجابي، بيعطي نكهة لذيذة للأكل، وهو حمض أميني يستخدم في صناعة البروتين. لكن لما أنت تروح تاخده من مصدر صناعي، وهذا المصدر الصناعي بيكون على شكل دي جلوتاميك أسيد، المعكوس تبعه أول إشي إنه بيكون عبارة عن بودرة منقاة مش مخلوطة بأي نوع من الأحماض الأمينية الأخرى، فبالتالي امتصاصها مجرد ما تستهلكها سريعة جدا. وهذا اللي بخلي انها بترفع الانسولين كثير وبتخليك تجوع. ومش بس هيك، انه في جزء من الناس اصلا عندهم تحسس من هاي المادة غير الطبيعية والمسرطنة، واللي بتأثر سلبا على صحتك. فهي غير انها بترفع الضغط وبترفع الانسولين، الاشخاص اللي عندهم تحسس منها بصير عندهم صداع، بصير عندهم غثيان ودوخة، تسارع في نبضات القلب، ممكن احتمرار في البشرة بشكل عام والخدين، بالإضافة للتعرق وخدران الوجه وآلام المفاصل وآلام الصدر.
معلومة على الهامش: يحتوي مكعب مرق الدجاج الجاهز على مجموعة من المكونات، أهمها 1 جرام من السكر الخام بالإضافة للطحين الأبيض، 11 جرام من زيت النخيل المصنع والمهدرج، أضف إلى ذلك احتواءه على 700 ملغ من الصوديوم بأشكاله المختلفة، أهمها ملح الطعام، يليه المونوصوديوم جلوتاميت اللي بنوصف إذا ما كتبوا لك إياه كتابة بالإي 621. بعد ذلك منكه آخر لذيذ اللي هو برضه مركزات الصوديوم، عم نحكي عن الإي 635 وهي عبارة عن مركبين للصوديوم. أضف إلى ذلك بيحتوي على دهن الدجاج وعبارة عن بهارات بالإضافة للحم الدجاج المجفف. طبعا هذا الملح مفضل عند المطاعم لأنه بكل بساطة بيخلي الأكل القليل الجودة أكل طعمه زاكي جدا ولذيذ جدا. بيعمل الMSG على فتح خلايا الذوق عندك وزيادة حساسيتها للنكهة، فبالتالي بيكون طعم الأكل الرديء قديم الصلاحية أكثر لذة من الطعم الأكل الفريش. بالإضافة إنه هذا الطعام اللي أنت أكلته عليه الMSG احتوائه على أملاح كثيرة رح يزيد ضغطك وحيخليك تشعر بالعطش الإضافي، الإشي اللي حيخليك تشرب كميات كبيرة من المي حتدعم عطشك. مش بس هيك، هو حيحفز بسرعة امتصاصه الأنسولين كتير، فرفعه للأنسولين أكيد رح يعطيك الجوع بعد الأكل وحيسمح لك تاكل كميات أكبر من الطعام. هو بيخليك فعليا مدمن على الطعام اللي بتاكله الآن ومدمن عليه في المستقبل. أضف إلى ذلك كله إنه أنت لما بتستهلك كميات كبيرة من الأكل لأنه موجود فيه غالبا رح يزيد وزنك. والسكر بالإضافة للحمض الأميني جلوتامين هو من الطاقة الأساسية للخلايا السرطانية، فإذا لا سمح الله الواحد عنده بدايات سرطان عم بيستهلك كثير من هاي الأملاح، فعليا حيكون بيستهلك برضه كمان معها كميات كبيرة من السكر، فأنت عم تاخد كاز وبتزته على النار. للأسف الMSG أو الملح الجلوتاميت مش بس موجود في مرق مكعبات أو مكعبات مرق الدجاج، هو موجود تقريبا في كل المواد المصنعة والموجودة في السوبر ماركت، خصوصا اللحوم. واللي أسوأ من هيك إنه هذه اللحوم اللي عم نحط عليها هذا النوع من الأملاح اللي تزيد من نكهتها ونخليها أكثر جاذبية للمستهلك، بنكتشف إنه بيحطوا عليها برضو النيترات اللي بتحافظ على لونها زهري فاتح زي ما كانت وقت الذبح. هذا المنتج نفسه معروف إنه عليه حكي كتير اللي هو النيترات، وبسبب لا سمح الله بتورط في عدد كبير من السرطانات. فما بالك لما تزيد عليه برضو ملح بخليك تستهلك من هذا المنتج كتير على أساس إنه طعمه ألذ من الواقع. عزيزي، لما بدك تاكل وتاكل أكل مفيد حاول تروح دائما الأكل أكل تصنيعا، جيب المنتجات فريش واطبخها في بيتك، ممكن تاخذ وقت أكثر لكن بالنهاية بتكون صحية أكثر. وهون بيجي السؤال المهم: هل مكعبات مرق الدجاج الجاهزة مسموحة بالحمية الكيتونية ولا لا؟ طبعا الجواب البديهي أكيد لا. احنا بالحميات قليلة النشويات والحميات الكيتونية أشخاص نهتم بصحتنا، وهذا السبب لقطعنا للسكر والخبز والنشويات بشكل عام. عشان هيك احنا أكيد رح نبتعد عن أي شيء مصنع لأنه بيأثر سلبا على الأنسولين وبضر في صحتنا. هذا المنتج مباشرة بيطلعك من الحمية الكيتونية، بيرفع ضغطك، فإذا أنت هدفك تقلل الضغط رح يرفع لك إياه، بيخليك تستهلك أكثر من اللازم، فبالتالي بيثبت لك وزنك. يعني هذا المنتج اللي أنت ما بتشوفه بعينك بس بتذوقه بنكهة الأكل، بيطلعك من الحمية، بثبت وزنك وما بيخليك توصل لهدفك النهائي، فهو أكيد ممنوع في الحمية الكيتونية. وبنهاية حلقتنا لليوم إن شاء الله بتلاقوا معلومات زي هاي وأكثر في الكتاب اللي رح يصدر ب 22/9 الشهر القادم، واللي حنشوفكم إن شاء الله في توقيع الكتاب في معرض عمان ومعرض الرياض، وحنلف بعديها لبقية المعارض. الشغلة الثانية، إذا شفت المعلومات بالفيديو مفيدة أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير وزكاة العلم نشره، وما تبخل على حالك بأنك ما تشترك للقناة وتكبس على إشارة الجرس حتى تيجيك أول بأول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة لك. ما تبخل علينا بأنك تعمل لايك، فإحنا بتشجيعك بنستمر. وأكيد بدعوكم تنضموا لعالمنا الرائع، عالم سمارس كيتو أند فاستنج بلانيت، هذه المجموعة الرائعة بالفيسبوك. تقدروا تحضروني في الإنستغرام والسناب شات، وأهلا وسهلا على موقعنا الإلكتروني www.samarasketolife.com. من خلالها بتقدروا انكم تقرأوا العديد من المقالات وتحسبوا سعراتكم اللي ضروري تعرفوها لما تلتزموا بالحمية الكيتونية. بشوفكم بحلقات قادمة وبأمان الله، مع السلامة، باي. في كل صفحة حكاية، في كل سطر معنى.
في كل فصل في هذا الكتاب أعوام من التعلم وتلخيص لخبرتي مع آلاف المرضى والأصدقاء. مع نهاية كل فقرة وبداية كل عنوان سعادة في إنجاز هذا العمل المتقن ليلخص رحلتي بالكيتو. هذا الكتاب الأول والوحيد والفريد من نوعه، المفصل والمتخصص بحمية أنقذت الملايين. هذا الكتاب هو خارطة الطريق في تطبيقك الدقيق لحمية الكيتو لتتفادى أخطاء الآخرين. تحت عباءة غلاف هذا الكتاب حياتي وقصة نجاحي، أضعها بين يديك لتكون الأقرب لقلبك. هذا الكتاب هو قصة نجاحك لحياة أفضل، لصحة أفضل. بقلم أحمد سمارة.